انظرا الى هنا. شنو رايكن؟ يمه لا وقع علي يمه. يمه ساعة وقع هذا، شلون هذا؟ هذا شو اسوي له؟ شو اسوي له بنات؟ هذا شو اسوي له؟ ها؟ ما تحكي شو اسوي له هذا؟ ها؟ حكيت لي امه خاف منه اضربه. يا هي بيشن بطلة تيجي توخر لي اياه، منو بيشن ما تخاف؟ يا هي بيشن بطلة وما تخاف. قولن خلنا ندير لكم كاميرا، اريد اشوف يا هي بيشن بطلة وما تخاف وتجي توخر لي اياه. علاو فنك اللي لزمته وطلعته برا، فنك اللي لزمته وطلعته برا. ها؟ لا هيك لزمه وانا البس كمامه فنك اللي لزمته. ها علاوي خلينا نروح الحسون نشتري منه. لا راح اروح الحسون عند اشتري. خلينا نلبس جبوتي ونمشي نروح نشتري من حسون، ما مشتري منه حوايج. اجيتك علاوي اكل هنا ويوقع عليه دم وش اسمه. يلا لا تطق البرعص هنا، ما عايزين. انا هسه مريضك الساعة علاج. ما طاقة. جيب لي الراوتر من غرف من هناك. نعم. من غرفة رندل. بساع يلا خلينا نروح الحسون نشتري. يلا هاي رجلي انشقت هسه بالقزازه، ما ادري اكسر القزازه هنا، هاي قامت توجعني. يا يمي منو كسر قزاز علاوي بالغرفة؟ ما أدري. كان منو كسر قزاز؟ منين اجى القزاز هذا؟ ايش كاسرين قلاص؟ ها؟ شيشين؟ تعال انت هسه خلينا نروح نشتري. نشوف بعد شوية. هذا احط الراوتر هنا بالجنطة واروح اشتري. شو اشتري؟ اشتري حواج من حسون واجيكم. طالع خلينا نلبس هذا النعال احسن لي، شو هذا ثقيل. طالعة من بيت ابوها رايحة لبيت الجيران. اريد اروح لحسون، اريد اشتري منه غراض، كل شي ما عندنا. اريد ناكل، اريد نشرب، ما نظل هيك. كرا تجي تشيل لك كرتونة ماي؟ علاوي تعال شيل لنا كرتونة ماي من حسون. شنو؟ ما عنده حسون. هدوء هدوء. طالعة من شكرا تايجر. شلونك زينب؟ هلا يا روحي. نروح نشوف حسون ايش عنده. حلويات شغلات. يا يمه. طيب شنو الحسون؟ ما ذكرت الحسون هلا ناسياته، ما تقولن عليه. ما تقولن على حسون هالايام. حسون هم عندك ماسحه؟ ايه. بيش الوحدة حسون؟ ما بيها تخفيضات حسون؟ هسه هاي الوادم قامت تسوي تخفيضات وهدايا بالحوايج وانت ماكو. شنو هاي حسون؟ والله تشبس النستله صار بيه تخفيضات وبيه هدايا، يعني انت ماسحه ب 2000، ايش دعوه ب 2000؟ والله خلينا نقول له حسون. بس مكان ماكو، بس مكان حسون تطلع تطلع حسون دير بالك. لا اريد ماسحه. لا والله جنب. ها؟ ما لا بس مكان شتم. اسمه. تدري بيا يوم يسولف وياهن؟ حسون هاي بيش وهاي بيش. زين، هاي بس 5، هاي بس. بعد شناخي حسون القواط العنب بيش الوحدة؟ 500 واكو بربع. وينهم وين ربع؟ صايرة لهنا، هي نفس هاي. هاي؟ لا، الدم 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 الدم، بالطرف الطرف الثاني الطرف، مو من هنا. آمنة هاي؟ ايه. بسم الله. يقولون حسون غالي. لا صدق. اي غالي حسون صدق. انت هاي بيش الماسحه تبيعها؟ ما عندي والله. هاي هسه بيش تبيعها؟ بس جنيه. بسم الله روج لك. شوف انا من قلت كان حسون يبيع غالي، يبيعها منا مقشطه ومنا مقشطه، والوادم تطي حوايج هدايا، تطي جوائز موبايلات وسيارات وذهب بالهدايا، وحسون يبيع الماسحه مقشطه ب 2000. ايش دعوه ب 2000؟ ها؟ شوفنها مقشطه منا ومنا. لا هاي مستعملة مالتي. ها شوفوا ب 2000 يقول لي. ها شفتين؟ غالي، وادم تعطي جوائز، تعطي موبايلات، تعطي هدايا. الرئيس شكرا. حسن والكلنس بيش هذا؟ بل شوف يا حسن ب 500 هذا صغير. 500 ذا. شوف انا الكلنس. هذا fine جيم fine. شوفين بلف يبيعوه ب 500، هذا غير هذا ب 500 الصغير ال double بلف. ايش دعوه؟ هذا 500. شوفوا بلف يبيعه، ايش دعوه؟ لان عفوا هذا يعرفن هن يعرفن الاسعار. وقفنا خلينا ندور ايش عنده بعد. بعد ايش عنده؟ حسون اللبلبه بيش؟ اكو بلف واكو بلف ونص. جا انا وين اعرفه بالالف وبالالف ونص؟ هذا هنا هاي من الالف، هاي دن بعد. هاي من هاي الصفحة؟ هذا بيش؟ بلف. هاي بلف؟ إيه. وهاي بلف؟ ايه هاي باقي لها، وهاي حمص. حسون نفس الشيء غير انا رايح. هاي منها باقي لها وهاي منها حمص. يعني هاي من احسن؟ هاي باقي لها. ما ادري. علاوي لا تطلع من البيت امشي. وين البيت؟ نعم. يلا وين؟ علاوي غير هو يمكن كذا لبلبي. وينه؟ لو يختلف. ايه. لبلبي مثل غير. ايه. قربنا. ولك امشي. والباقي ده حسون بيش. هم بلف. هاي بليف؟ ايه. امشوا الكوب. ايش ناخذ بعد؟ ايش ناخذ بعد؟ شوفوا شو تريدوا؟ علاوي علاوي لا تمشي بعيني. لا لا حباب. شنو شي امشي امشي امشي. لا اشتري لحالي. كذي. هسه اشتري لك امشي خلاص طول عمرك. صرخة. يسيطر حساب. صرخة. لا لا كيف؟ ها؟ على هاي الحالة يا الله لا يوفق ان شاء الله تقيد حسابي. ليش خاله هيك؟ ليش قيدتوا حسابي؟ قيد؟ اي والله تقيد. ليش قيدتوا حسابي؟ ليش؟ الله لا يوفق ان شاء الله تقيد حسابي. ليش قيدتوا حسابي؟ ليش قيدتوا حسابي؟ ها احسب لي. هذا حابعد علاوي. خلنا نروح عن هذا الطفل، هذا صوته خاف من صوته. قيد حسابي ليش يا ابو الشركة شاد عداوة وياي؟ هم انت حايلك الوقت علي؟ لا. والله هم انت حايلك الوقت علي، ليش قيدت حسابي؟